اللي قدامك دي الجي اي سي الاي ام زوم او الجي اس 3، وده شكل المفتاح بتاعها. مفتاح جميل قوي. تعرف هنا تقفل، تفتح الشنطه الكهرباء، تدور العربيه او تفتح. السؤال المهم يا صاحبي، لو البطاريه بتاعت الريموت ده او البطاريه بتاعت العربيه فضيت، اعمل ايه؟ وفين مكان السلاح بتاعها؟ بص يا سيدي، مكان السلاح بتاعها اهو، بتدوس عليه كده فبتطلع، هو بس تقيل شويه، دوس كده وبعد كده بيطلع معاك السلاح. طيب مكان البطاريه فين؟ ركز معايا عشان انا يعني هي رخمه شويه ان انا اعملها ومش هعرف اعملها عشان في اجزاء كتير بتتفك. مبدئيا انت بتدخل اي حاجه هنا وبتفك الجزء ده، وبرده نفس القصه بتدخل حاجه هنا وبتفك الجزء ده، ماشي. وبعد كده الحته دي بتتشال لان الحته دي معموله على جزئين، بتشيل الحته الفاضي اللي هي الشفافه دي، وبعد كده في جزء هنا منيم بترفعه، بتطلع دي لوحدها الحجاره او الحجر بتاع الريموت هتلاقي تحت. فهو في اجزاء كتيره جدا مش هعرف اعملها في وسط الرمله اللي احنا واقفين فيها. تعالى بقى اقول لك ازاي تستعمل السلاح ده عشان تفتح باب العربيه. ادي المفتاح اهو او السلاح بتاع العربيه، والاكره زي ما انت شايف مقفوله كده فمش عارفين نفتحها لو البطاريه بتاعت العربيه او بطاريه الريموت. هنعمل ايه يا معلم؟ هتيجي كده هتدوس هنا الطرف ده هيطلع الجزء ده، هتفتح كده وبايديك الثانيه هتدخل على مكان المفتاح وتفتح العربيه، تغير بقى البطاريه، تعمل اللي انت عايزه. قول لي ايه رايك في المعلومه دي، وما تنسانيش في اللايك والشير. سلام.